الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اولا اعتذر على عدم شرح هذا السي دي بي، نسيت في الفيديو الاولاني. جي اوبلي دون لو بروميي فيديو. سي دي بي ça veut dire salle de bain، حمام. سي دي بي ça veut dire salle de bain، حمام. هنايا عندنا روبينيداري دو لافان، مكانه ديال الماء. ومن هنا مشى الروبينيداري ديال هذا الماء بارد دائما ازرق، ومن هنا خرج وعطى هاد المونشو هنا. من هنا عطى التي، فوالا ان تي كتفرع، ها هو دخل الماء من هنا وخرج وعطى الروبينيداري ديال هاد الريزرفوار، وخرج من هنا. هذا سيتيرن فيرتيكال، هذا سيتيرن، هادي سيتيرن فيرتيكال عامر بالماء. ومن هنا هاد السيتيرن هادي خرج منها الماء وعطى سي بريسور. انسويت الي سورتي دهنا عطى هاد الروبينيداري، ومن هنا عطى التيك، والتي بدورها عطات لهاد الروبينيداري هذا. ها ياك انت من التي من هنايا عطات هاد الروبينيداري هنايا، خرج الروبينيداري عطى لهنا لهاد التي، هاد التي عطات لهاد سميت هاد سي بريسور. ومن هنايا مشى الأونتي كالكير، هذا بحال الفلتر أونتي كالكير. ومن هنا مشى ريبارتيتور أوف، هو ديال الماء بارد، وهو برا دورو هاد اللوطات غيعطي التي فوالا انتي دخل من الماء هنا، خرج عطى الروبيني ديال لاشاس، هذا فيسي فيسي، وعطى تي عطات عاوتاني الروبيني ديال الغسيل ديال الماء بارد. ومن هنا فوالا dans la salle de bain, part de la salle de bain, le mélangeur de la baignoire. Le deuxième, le mélangeur de de lavabo à laver. ومن هنا عطى لافابو ديال الكوزينة، الميلونجور دو لافابو ديال الكوزينة، وعطى لو روبيني دو البالكون اللي فيه ماشين لافي. هنايا لا كويزين. ensuite فوالا ان لو، يعني الماء بارد جا هنايا ودخل كيما كنقولو من الباب بي إلي بارتي نغونطي دو لوغ إيسي. هذا فيه جوج ماء بارد، السورتي ديال الماء سخون فيه جوج، فهمت، ماء سخون نشوفو ماء سخون غيجي لأن هاد الريبارتيتور هذا وغيعطي هاد الميلونجور هذا ديال الكويزين بالكو، وغيعطي الميلونجور ديال سال دو بان، ميلونجور ديال سال دو بان لافابو، وغيعطي لهنا الميلونجور ديال لو بينوار. ومن هنا غيعطي لهذا الشومبر ان، الشومبر ان رادياتور، هذا رادياتور دو، رادياتور شومبر دو، chambre 3, salon 3. Ensuite radiateur couloir. Ensuite il a donné salle de bain CDB، salle de bain. من بعد ها هو الماء هنا، لاحظوا الماء هنا كيدير، لاحظوا الماء هنا كيدير. هنايا عاوتاني غيعطي لها سميتو هاد الريباراتيتور هذا اللي غيعطي بدورو لهاد سميتو، غيعطي لهادو كاملين شومبر 1 شومبر 2 صالون كولوار سال دو بان ريباراتيتور. غيعطي لهاد هادو سوسون دي غادياتور، هادو 1 2 3 غادياتور سي دي بي سال دو بان. لوف هو غيجي لهنا، يجي لهنا، غيجي لهنا، وغيجي لهنا، وغيجي لهنا. لاحظوا هانتوما ها الروبيني ديال لافان اري، الصوتي ديال الروبيني ديال لافان اري، عاوتاني غتجي لهنا
غتعطي لهذا المونشو، من هنا غتعطي التي غتعطي الروبينيداري ديال الريزرفوار، وهاد التي عاوتاني غتجي غتعطي لهاد الروبينيداري هنايا، هو بدورو غيعطي لهاد سميتها غيعطي لهاد الريباراتيتور غيعطي لهادو، وغيعطي الشوفاج الشوف دو السخان، ومن هنا هاد الريزرفوار غيعطي السيبريسور، ومن السيبريسور غيعطي الروبينيداري، وغيعطي التيك سيتان تيك. هاد التي هادي غتعطي لهاد اونتي كاركر بحال الفلتر ضد الكاركر هذا، وغتعطي لهاد التي هادي، وهاد التي هادي غتعطي البيت سميتو لاشاس، غتعطي لهاد الروبيني هذا، ومن بعد غيفرق على هادو وهادي وهاد بالكون ماشينا لافي لافابو ميلونجور دو كويزين سال دو بان ميلونجور دو لافاج دو فيزاج ميلونجور دو بينوار ما سخون ما بارد ما سخون ما بارد ما بارد لي رادياتور لي سال دو بان وبين داكشي. يعني هنا شيما مبسطة عن سميتها، هنا يبان لك هذا رادياتور هذا سال دو بان سي دي بي، بين هذا لاشاس هذا بينوار هذا سميتو. يعني دائما الميلونجور كيجي ليه الماء سخون والماء بارد. فوالا ريزرفوار سيبريسور اونتي كابير لي روبينيداري لي تيك لي اونتي كاركر لي ريباراتيتور اوف هو لي ريباراتيتور او شو ريباراتيتور او شو ريباراتيتور او هو. دونك هذا هو شيما يعني مبسطة عن إذا بغيت ندير مثلا هاد الشيما غنخدم عليها بحال هكا. والسلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم، ديروا لايك، انت اللي رابح ماشي انا، لان هاد الشي انا عارفو، عارف شي حوايج اكثر من هاد الشي، انت اللي غتربح ماشي انا. والسلام عليكم ورحمة الله. وبين داكشي يعني هنا شيما مبسطة عن سميتها، هنا يبان لك هذا رادياتور هذا سال دو بان سي دي بي، بين هذا لاشاس هذا بينوار هذا سميتو. يعني دائما الميلونجور كيجي ليه الماء سخون والماء بارد. فوالا ريزرفوار سيبريسور اونتي كابير لي روبينيداري لي تيك لي اونتي كاركر لي ريباراتيتور اوف هو لي ريباراتيتور او شو ريباراتيتور او شو ريباراتيتور او هو. دونك هذا هو شيما يعني مبسطة عن إذا بغيت ندير مثلا هاد الشيما غنخدم عليها بحال هكا. والسلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم، ديروا لايك، انت اللي رابح ماشي انا، لان هاد الشي انا عارفو، عارف شي حوايج